اهلا وسهلا بالحب جميعا، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. مرحبا بكم، الف مرحبا. طبعا كيف كتشوفوا في قلب المحل، ولكن ماشي منتجات الحب، انما منتجات الحب، الحب الحبان. طبعا منتجات ديال المانيا ال bio، فيها شي حوايج اللي انا مستعملاهم، فيها شي حوايج اللي جابتهم ليا السيدة اللي ما شاء الله كنعرفها قبل، يعني المنتجات ولا اي حاجه، يعني الصدق والثقه. وما شاء الله ولا تذكرتوا معايا الحب في الفيديو سابق شحال هذا، راه كنت درت الملحة في رجليا. ما شاء الله راه هي السيده، وان شاء الله نشوفوا كل شيء بالتفاصيل. واول شيء السلام فاطمة الزهراء اختي. سلام الحب. مرحبا بك الحب، مرحبا بك اختي، والله يكمل عليك بخير. ومنتجاتك ما شاء الله راني عارفاهم ومجرباهم، ما شاء الله عليك. بارك الله فيك حسنه. ما شاء الله عليك الحب. اجي ندور ونشوفوا المنتجات. على الحب كيف شفتوا كيف عرفتوا منتجات جد bio. وانا عيطت لي وقالت لي حسنه اختي انا جاية عندك باش يعرفوني المشتركين ديالك ويعرفوني الناس الحب ديالك. قلت لها مرحبا وعلى العين وعلى الراس. طبعا قلت لها مادام جاية عندي انا غنجيب المنتجات من داري اللي انا مستعملة باش يشوفوها البنات. وقلت لها وجيبي لي معاك اختي ال bain douche، راه ما بقاش ليا بزاف، باقي ليا هادشي وانا كناخذ كمية. وقلت لها وجيبي لي الملحة، راه ما شاء الله ما شاء الله غنعاود لكم كلشي بالتفاصيل. وجابتهم ليا وانا جبت لكم باقي المنتجات اللي انا كنستعملها و l'écran، حيت السنة اللي كنت كندير La Roche-Posay ديال برا. من هذا المنبر كنقول تحية الحب ديالي حبيبه اللي كانت كتجيبها لي، جابتها ليا ما شاء الله. ولكن هذه فيتا مستعملاها من عند اختي فاطمة زهره. قلت لها اختي سالت لي La Roche-Posay ما نقدرش ندير شي حاجة اخرى، جيبي ليا هنايا l'écran اللي كنت كنستعمل شحال هذا. دابا نبداو على بركة الله. وقبل واول شيء اختي فاطمة زهره، واش كديري la livraison لجميع المدن؟ كاينين الفروع ديالنا في جميع المدن. الفروع ديالكم في جميع المدن كاينين. كاينين جميع الفروع ديالكم كاينين في جميع المدن. ماشي انت اللي كديري la livraison؟ لا، بالنسبة لكازا كاين stock هنا كبير، كتجيهم كتكوموندي وكتجي على commande حتى للدار. ولكن الناس اللي بغاو يكومونديو مثلا كيفاش غيديروا؟ يتواصلوا معاك؟ يتواصلوا معايا ونشرح لهم. البنات طبعا اللي بغات اي حاجة من هذه المنتوجات تصل على الرقم اللي على الشاشة او في صندوق الوصف او حتى في التعاليق، انا غادي نحطهم. وطبعا اللي بغات تقيد، ولكن بلاتي نوريكم وغنقول لكم ونفسر لكم حاجة اخرى اللي غادي تقدر تفيدكم وبزاف كاع ان شاء الله. طبعا نبداو على بركة الله بال masque ال gel aloe vera. هادو كلهم المنتجات البنات راه طبيعيين، منتجات طبيعيين ديال المانيا. aloe vera اللي كدار في الوجه، كدار مع الماسكات كلشي، انا اغلبية كنديرها الله كتحسيها aloe vera يعني médical، يعني شي حاجة اللي bio. هذه انا اغلبية كنديرها لشعري، aloe vera كنديرها لشعري. ولا بغيت ندير مثلا ما بغيتش ندير خيط كندير الموس، كنديرها قبل الموس ديال هكا ديال هاك الحلقة الشعر زائد كندير هذه وكنعاون بها. ال aloe vera راه ما شاء الله، ال aloe vera راه غنية عن التعريف، نتوما خواتاتي كتعرفوا. هنا ماسك ديال الشعر، ها نتوما شوفوا البنات راه قرب يسالي لي 3 بليه واحد باش تعرفوا. هذا ماسك ديال البيض، يعني وفوائد البيض راه نتوما ادرى ما شاء الله، يعني فوائد بروتين ما شاء الله. والريحه راه ما نقولش لكم حتى انا كتحمقني الريحة قبل اي شيء. ها نتوما شوفوا هذا ماسك كنديرو لشعري، يعني كنديرو كماسك وكنديرو بعض المرات كنديرو ميلور، كنقدر نخليه 2 دقائق 3، يعني كيطلع ما شاء الله الروعة. وثاني حاجة حتى هذا ماسك، حيت كنعاون مرة كندير هذا. البنات اهم حاجة ما تبقاوش غير على produit واحد، ما تبقاوش اخواتاتي غير في produit واحد باش يعطيكم l'effet. نختاروا 2 برودويات 3 يكونوا ممتازين ونبقاو نوعوا فيهم، او نجربوا مثلا هذا ونجربوا هذا ونشوفوا اللي غيوافقنا. طبعا هذا حتى هو ديال اركان. ها انتم شوفوا البنات هذا حتى هو ماسك. هما اصلا اختي حسنه عبارة عن زيوت مذابه، يعني كل ماسك كتلقاي فيه 7 الزيوت 6 الزيوت، هما زيوت مذابه ومجموعين في ماسك واحد. ما شاء الله. سمعتوا البنات، حيت اختي فاطمة زهره ما كتخرجش تبان، ولكن ها انتم سمعتوا شنو قالت لي. قالت لي هما عبارة عن زيوت مذابه، يعني اغلبية الماسك كتلقاو 7 الزيوت هنايا مذابه. يعني هذا البنات اغلبية انا ما كنديروش démêlant بحال الاخر، هذا الاغلبية كنخليه ماسك حيت جد عاقد، يعني عاقد ولكن الريحة ما شاء الله. هذا البنات ها انتم شوف، اللي بغات تسكريني اي حاجة وتاخذها مرحبا على الراس والعين. الرقم ديال فاطمة زهره اختي غنحطو لكم باين مزيان مصطفى اخويا. هذا ديال aloe vera كيف قلت لكم، وكاين هذا ديال البيض. Alors كاين هذا زيت. هذا زيت الفلفله كيصلح حتى للصلع، يعني حتى الفراغات الصلع، يعني الاخوة او يعني تساقط بزاف. هاد الزيت راه تقدري تخلطيه مع بزاف يعني les masques، تخلطيه مع اي مكون كديريه، تحطي منه شوية زيت فلفله او ديريه بوحدو وتماسيه وتخليه واحد نص ساعة ولا ساعة وتمشي للحمام. زيت الفلفله روعه، وانتم راه ادرى بالفلفله ما شاء الله. طبعا هنا عندنا السيروم. هاد السيروم البنات باش تكونوا عارفين واحد الحاجه، هذه ماشي غير سيروم، هذه سيروم خارقه، يعني كديريها لشعرك تقدري تغسليه ديريها لشعرك، تمشي ما كتعطيك، تمشي تصايبي شي شوره في الصالون ما كتعطيكش داك البخار ولا داك الدخان ابدا نهائيا. كديريها كيبقى شعرك lisse، ما كتحسيش بالدخان والزيوت كباقي بعض السيرومات. بالنسبة هذا السيروم انا كنشارك معكم المنتوجات اللي انا كنستعمل عند اختي فاطمة زهره. طبعا الحب يا سلام. طبعا البنات انا كتعجبني في المنتوج الريحة اول شيء، يعني كنشم الريحة قبل ما كنستعملها. هانتوما ضروري نتوما كيف شفتوا راه مستعملاه، يعني راه مستعملاه déjà. هذا bain douche اقتصادي وما شاء الله راه فيه اطرو، يعني شوف اطرو. قالت لي كاين حسن اختي bain douche اللي هو روعه اخر، قالت لي كتحسيه بحال المندليه ديال بركان، ولكن صراحة ملي جبت لي وحليته صدقت هي فاطمة ساره ما شاء الله عليك. مندليه ما عرفتي ديك الليمون اللي كتحسيها كتاكلها حلوة، كتبقاي تاكلي وحده. طبيعي. كتاكلي وحده في مرة وحده. هذه طاحنينها بمندليه vrai صراحة ما شاء الله ريحتها ولا اروع. طبعا البنات ملي كندير هاد الشيء مثلا ملي كنمشي كندير واحد ال gommage اللي هو هذا ديال الوجه، هذا هو مستعمل ملي كان نتوما عارفين مع الخدمة والارهاق وال stress كنمشي كندير gommage لوجهي. طبعا ثم كندير هذا كريم، هذا الكريم اختي هضرينا عليه. هذا الكريم ديال الوجه ديال زهره الاقوان، كيحيد التجاعيد الخفيفة اللي تحت من العين والوجه، شي حاجة زوينة خصوصا بالليل. بالليل. انا اغلبية كنديرو غير بالليل، يعني ملي تحسي بالوجه تيتجبد لك بالليل ما شاء الله. هذا البنات كاينين عده كريمات، هذا ارخص كريم، يعني الناس اللي ما تيقدروش كاع في الاستطاعة ديالهم، يعني هذا تيدير 30 درهم، يعني اي وحده تتعني عند الشركة في تمزار اختي هو ما شاء الله داك الشيء bio طبيعي وثمن زوين مشجع، يعني في عندهم امتيازات اللي زوينة. يعني اللي ما تيقدش ياخذ مثلا كريم ب 100 درهم 150 درهم ياخذ غير هذا ب 30 درهم ويعتني يعني كلشي اللي عنده واللي ما عندوش يعتني بالبشره. واللي زوين فيهم انه هو ينفعك ما يضرك. bio، فيهم علامة الصيدلية الخضراء. فيهم علامة الصيدلية الخضراء و bio يعني طبيعي، يعني ما يضركش. الا ما نفعكش عارفيه راه ما غيضركش، يعني ماشي بحال باقي بعض ال produits مثلا اللي يقدر ما نفعكش يضرك، ولكن هذا الا ما نفعكش راه ما يضركش. علاش؟ حيت طبيعي. اصلا طبيعي. وهذا طبعا كريم ديال اليدين، اللمعان في اليدين، وعارفين انا الناس مع الخدمة وحتى ما تكونيش خدامه حتى مع الشقة وانايا كتبغي تلمسي يدك، ياك اختي ترطبي يدك. وهذا مع الحجم ديالو شوية كبير، فيه 100 ملي، ولكن تبارك الله كبير، تقدري ديري حتى سيكانات رجليك، يعني كتستعمليه. وهذا كتهزيه في sac جيب de poche، يعني في جيب de poche قلت لها 42 ملي. هذا طبعا كتهزيه معاك في صاكك، في هكا في جيبك هنايا. حتى هو كريم ديال يدي كيف شفتوني انا راه ما شاء الله كيف شفتوني، يعني صراحة روعه، ولكن كيرطب البنات، كيرطب واحد الرطوبة ما شاء الله ما شاء الله، يعني ما كتحسيش بالارهاق، رطوبة ما شاء الله. طبعا كيف شفتوا خواتاتي ملي كندير هاد الشيء كيف شفتوا، هذا طبعا راه ماء الوضوء، هذا ماء الوضوء. طبعا نتوما عارفين اغلبية النساء حساسة، يعني ما تقدرش توضى باي حاجة ولا باي bain douche ولا، خصوصا في المناطق الحساسة. هذا انا عجبني، يعني فيه فوائد زوينة، فيه تكلمي على اختي فاطمة زهره انت. هذاك اختي حسنه الماء ديال الوضوء ديال المنطقة الحميمية مصنوع من الخزامه والسالميه. الناس حتى اللي عندهم الحكة، اللي عندهم التهابات، يعني مزيان، ومزيان خصوصا السيدات المتزوجات. يعني راه زوين بواحد الطريقة، يعني راه اللي جربوه راه. لا جربته هذا البنات، انا صراحة راه جربته، هو عبارة عن رغوه. قالت لي راه نساتو، هانتوما شوفوا بقى فيه واحد شوية، واحد الرغيوه شوية اللي بقى فيه البنات، باش تكونوا عارفين بلي انا راه كنستعملو. يعني يعني صراحة اصلا شوفي انا غير باش نشرح البنات، اما انا راه عارفه، وصراحة روعه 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 البنات. وحتى فيه ريحه اللي تبقى في ال slip هكا، ريحه زوينة، يعني ريحه ما شاء الله غزاله. طبعا ملي كندير خواتاتي هاد les masques وكندير طبعا باقي هذا، كندير هاد les bains douche وهاد الشيء، كنمشي اختكم كتسترخى بالماء الملح. طبعا كيف كتعرفوا الملح بصفة عامة كتحيد الطاقة السلبيه، يقولون والله اعلم، انتم عارفين انا ما كنقولش شي حاجة هكا من دايتي نفسي، كنسمع كنشوف، ولكن انا كنطبق على راسي قبل ما كنشارك معكم الحب. طبعا يقولون ويقولون والله اعلم ان الطاقة السلبية كتحيد بالملح، تقدري تحطيها في رجليك، تقدري تعومي بها، تقدري بزاف د الحوايج. انا هاد الملحة اللي هي منعشه، وعارفين مع الخدمة ومع الوقوف مع الجري وهنايا، وحتى لو كنتي يا اختي غير في الدار ديري الماء والمليحه، يا سلام يا سلام، الروعة الروعة الروعه. الماء طبعا الماء كيكون دافي او بارد، انت على حسب اختيارك كيف ما بغيتي الماء، وكديري معاها هاد الملحة اللي روعه. وتحية لجيهان وجيهان الحب ديالي اللي كتحماق على هاد الملحة، وصحيح ملحة ما شاء الله الروعة روعه اللي انا كنحبها. هادشي اللي غنقدر نقول لكم ان انا كنحب هاد الملحة. هاد الملحة فاطمة زهره اختي تقولي لنا عليها؟ هذيك ملح البحر الميت، الناس اللي عندهم الارهاق، اللي تيوقفوا بزاف، تيضروهم رجليهم، كتصلح حتى الناس اللي عندهم les varices، كتريح الاعصاب. ملح البحر الميت يعني شي حاجة زوينة بزاف بزاف. ما شاء الله. والاثمنه تقريبا مناش كتبدا في هاد الشركة يعني عندكم؟ مناسبه. مناش؟ يعني بحال هذيك كدير 55 درهم. 55 درهم. كنت خديتي شحال؟ 60 درهم ياك؟ ما عقلتيش. هي تزادت ماشي نقصت، حيت les produits دابا كاملين هادو تيدخلوا من المانيا واوكرانيا. المانيا واوكرانيا الثمن زادت. ولكن واخا هكاك يعني صراحة اللي جينا نشوفوا ماشي شي ثمن خيالي، لانهم اصلا هما منتوجات صيدلانيه. ما منتوجات صيدلانيه كلهم فيهم العلامة ديال la pharmacie green، الصيدلية الخضراء. ما شاء الله. ولكن صراحة البنات ما شاء الله. طبعا قبل ما نكمل لكم الماكياج وداك الشيء كامل البنات، كيف قلت لكم غنقول لكم واحد الحاجة اخرى بالنسبة للسيدات، يكونوا عاملات او موظفات او سيدات البيوت او سيدات يعني الاعمال او اي حاجه. طبعا هاد الشركة غزاله. علاش غزاله؟ كتشاركي فيها، يعني تبيعي وتشري، كتخدمي على راسك، ولكن فيها امتيازات اللي ما شاء الله حسنوهم على باقي الشركات. رغم ان انا طبعا ما عندي مشكل مع حتى شي شركة ولا شي حاجه، انا كنحب كاع الشركات وكاع المنتجات كنحبهم طبعا، ولكن هذه مني حكات لي عليها فاطمة زهره اختي صراحة غزاله بالنسبة للسيدات اللي بغاو يشتركوا. تقدري تفهمينا اكثر اختي فاطمة زهره عافاك؟ اخ اختي حسنه، بالنسبة للعيالات اللي بغاو يتسجلوا كيتسجلوا تسجيل مجانا. تسجيل مجاني، وكتاخدي الكود ديالك وكتقداي، كتقدا وتولي تبيع على راسها وتتسجلي من بعد تتسجلي يعني تتبيعي وتشري وتيوليو عندك نقاط. هاد النقاط كيولي كيتحولوا لك الراتب الشهري، يعني كتولي تتي من دارك خدامه وتتخلصي، عندك راتب شهري. يعني ما تقوليش انا غير جالسة في الدار ولا غير ربة بيت ولا غير هنايا، لا انت غير جالسة في الدار تقدري تبيعي خواتاتك، تبيعي لجيرانك، تبيعي الناس، ديري في ال site. كاع بدينا ما كانوش عندنا ال clients، بدينا غير بجيراننا بصحابنا، يعني بالعائلة، بالناس اللي قراب لينا بدينا معاهم. كتبداي تبيعي وتشري، à part على انك كتاخدي commission في les produits، كيوليو عندك نقيطات كيتحولوا، كتولي عندك خلصه ديالك، ال salaire ديالك كيدوز لك. قد ما تقدات كيكون عندها salaire، قد ما salaire ديالك. ومن بعد ملي كيولي عندك ال salaire كتاخدي الوريقات ديالك، كتولي مديره مبيعات. ما شاء الله، يعني كتولي مسجله، يعني حتى ديك مديره مبيعات راه كتشجعك تقدري تخرجي. طبعا الحب كيف قلت لكم، يعني انا ننصحك تشتركي تشري راسك. هي لو بغيتي اي حاجة راه غادي تعيطي لاختي فاطمة زهره، الرقم ديالها البنات غنحطو لكم عافاكم، راه الرقم ديال المنتجات وديال الاشتراك، باش ما تعيطش السيدة وتقول فاطمة زهره اختي بغيت بيجامه ولا بغيت شي حاجة. عيطوا لنا حنا هذوك في الفيديوهات ديالنا. هذا الفيديو خاص باختي فاطمة زهره، اللي تحية لها وتحية لكم الحب كاملين. اللي بغات تشترك في اي مدينة في اي بلاصة، واخا تكوني في اي دوار في اي جبل، كتواصلي معاها في التليفون تقدري تشتركي. ما تقوليش انا حده بعيدة في هذه المدينة ولا انا في هذه البلاصة ما نقدرش نشترك، لا لا لا، فين ما كنتي تقدري بالتليفون مع اختي فاطمة زهره تقدري تشتركي ان شاء الله، والله يسخر لكم ولينا ولجميع امه المسلمين اجمعين. طبعا الحب بالنسبة لهذا غادي نحلو ونشاركو معكم. هذا ماساج الريحة فليو، الله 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 الله، فليو مع الفلفله حارة، ولكن ماساج الروعة روعه، ماساج المفاصل، الركابي، هكا السنسور. قولي لنا فاطمة اختي عافاك الظهر. الناس اللي عندهم الركابي ديالهم تيضروهم، عندهم الظهر، مساج زوين بزاف. اي بلاصة حسيتي بها في الذات ديالك كضري كتماسي بها. سبحان الله. ما شاء الله. لا انا طبعا ما شاء الله، خصوصا مع هذا الجو ديال البرد والحمد حتى الناس اللي عندهم مثلا بحال دابا اليوم كنعرفوا بحال هذا الجو عندهم الكحبه وداك الشيء تدهني به غير صدرك. انا نفعني، انا راه في الكحبه راه ما شاء الله، يعني بخير، يعني ما شاء الله نفعني انا في الكحبه وما شاء الله. حتى مصطفى كيديروا معايا بعض المرات طوسي مصطفى كنشوف الفكرة هذه الفلفله كنقول شنو كيقول لي درت شوية الماساج احسن راه مع البرد هنايا، ولكن بصحتك وراحتك chérie chérie chérie، صحة وراحة. يعطيك الصحة. شكرا. شكرا. طبعا الحب نتوما عارفين ضروري فيديو نديرو فيه شوية الضحك والمرح كيف قلت لكم. طبعا خواتاتي بالنسبة لهذه l'écran او الواقي الشمسي كيف كتعرفوا، انا سالت لي ديال La Roche-Posay ديال برا اللي كنت كنستعمل، يعني كنلقى فرق سبحان الله عندي برا ملي كنحلها كنلقى كريم زوينة، ولكن ملي سالت ليا بدلتها مع هذا اللي تا هو روعه. بالنسبة للواقي الشمسي البنات l'écran، بغيت نقول لكم على بالنسبة l'écran راه ماشي بالضرورة نديروها غير في الصيف، نقولوا حكا في البرد ما نديروهاش، لا راه في البرد اللي كتعطي l'effet ديالها اكثر، في البرد اللي كتحتاجها البشرة ديال الوجه اكثر. يعني l'écran راه كنديرها في العام كامل البنات، راه ماشي كتحتاج l'écran غير في الصيف. انا نتقدر كيدير Roche-Posay كيف قلت لكم خواتاتي ديال برا، راه خديت من عند فاطمة زهره اختي هادي، واخا انا سافرت ما جبتهاش حيت ما كانتش كتجيني من اسبانيا ولا فرنسا، وهنايا ما طاحتش لي على بالي. هنا بالنسبة les fonds de teint، les fonds de teint كاينين درجات ياك اختي فاطمة زهره؟ هذاك fond de teint ديال المكاداميا، ديال المكاداميا، وهذاك ديال الاركان، يعني حتى هما bio. ديال المكاداميا روعه. حتى هما les fonds de teint bio. حتى هادو البنات راه les fonds de teint bio، يعني طبيعيين، ماشي كيديروا الحبوب تحت الجلد ولا هنايا. هذا البنات les fonds de teint، هذا fond de teint وكاينين الدرجات. ملي تواصلوا مع اختي فاطمة زهره راه هي تقول لكم الدرجات كلها. هذا حتى هو fond de teint، هذا حتى هو fond de teint، ولكن ما شاء الله راه روعه. les fonds de teint عندهم روعه ما شاء الله. طبعا هادو صبيغ ديال الاظافير، طبعا كتختاري اللون اللي بغيتي. راه طبعا تقدري تقولي حسنا اختي صبيغ الاظافير على الصلاة وعلى هذه، راه كاين عندنا اسبوع في الشهر او 3 ايام او 4 ايام نقدروا نفرحوا براسنا ونديروها، يجوز لينا نديروا صباغه. ثاني حاجة نقدر انا نديرها مثلا في اوقات العمل، نمشي للدار نحيدها نتوضا نصلي، ما كاين حتى شي مشكل، no problème no problème. ولكن اللوينات راه روعه، وانا من عشاق المكياج والصبايغ وداكشي. شوفوا البنات اللوينات راه روعه. وطبعا البنات كيف قلت لكم خواتاتي تقدري يعني تشتركي نفسك وديري اشتراك راسك، يعني تشتركي مع اختي في تمزرات تعيطي لها وتشتركي وتقداي راسك، تطلع لك احسن واحسن واحسن. بالنسبة هادو اشنو هما؟ طبعا هادو الحب قبل من هادو كيقول لهم primer. طبعا او الكريم المرطب قبل ال fond de teint او قبل كريم الاساس. كاينين جوج ماركات. ولماذا كاينين جوج ماركات الاخت؟ عندنا هذيك الماركة ال rose ديال الناس اللي عندهم البشرة شاحبه، شاحبه وجافه، وبالنسبة لهذيك الاخضر ديال الناس اللي عندهم المسام، كتكون عندهم البشرة الدهنية وكتكون عندهم المسام مفتوحة، هذا كيسد لك المسام، كيسدو كديري كيتسمى crème de base او primer. كديري قبل ما كديري fond de teint. يعني هذا البنات كديري قبل ما كديري fond de teint، كيرطب ويعني وهذا البشرة الناشفه كيف قالت لنا الاخت فاطمة زهره، وهذا للبشره الدهنية، يعني وكيكون فيها المسام مفتوح، يعني المسام قابل لاي حاجة يمتصصها. هذا كيسد لنا المسامات مفتوحة باش نقدروا نحطوا ال fond de teint، ومن نحيدوه ما يكونش ال fond de teint دخل لنا في المسام. هذا بالنسبة للبشره الشاحفه والناشفه كيرطبها، ولكن كذلك المثال ما كيخليش ال fond de teint يدخل في البشرة ديالنا. بالنسبة هنا طبعا عندهم les mascaras او الريسيل انواع واشكال، ولكن كيشفر يشفر يشفر ويطول ما شاء الله، ماشي كيطول يطول، ولكن ملي كديري كيعطي ال volume الحجبان، حين تشوفوا السنات ديالو مفتحين طبعا. وعندهم لها concealer او ال highlight، لا ماشي ال concealer، لا هذا highlight، هذا highlight كيجي هكا على شكل ال concealer، كيجي هكا ولكن highlight، يعني كيجي على شكل ال concealer، عفوا كيجي على شكل ال concealer ولكن هو highlight، يعني ملمع الخدود او ملمع. هانتوما البنات كيعطي واحد النضارة وواحد اللمعة. يعني كيعطي واحد ال brillant highlight. هو كيجي على شكل concealer ولكن كيعطي highlight، يعني نضاره للبشره، خصوصا هنا راه نقدروا نديروه ونديروا فوق منه ال fard à joues، كيعطي واحد النضارة اللي غزال. هنا عندنا طبعا الحجبان، سميتو ال ricil ديال الحجبان، حيت الحجبان واخا تراسيهم كتعاوني بال ricil كيعطيهم le reflet اكثر، يعني كيبانوا اكثر واكثر. هذا marron كيعجبني صراحه. هنا عندنا قلم ديال العينين اسود، وهنا les gloss، هانتوما شوفوا ال gloss راني شفتوه. وطبعا هذا قلم ازرق كديري فوق العينين او كديري تكحلي بعينيك، يعني حيت الالوان كلها ال flashy دارجه دابا. وبالنسبة دابا غنخرج عند خواتاتي. كيف كتشوفوا هادو هما les produits وهذا الشيء اللي كاين، وانا شاركت معكم ال produits ديال اختي فاطمة زهراء، واللي بغات تسجل مرحبا الف مرحبا، غنحط رقمها راه تسجل اختي فين ما كنتي، في اي دوار، في اي مدينه، في اي حاجه. كتقول لك الاخت فاطمة زهراء مرحبا بك وربي يخليك اختي، كتقول لكم مرحبا بكم، نقولها باش يسمعوك اختي. مرحبا بكم. ربي يخليكم انتي، مرحبا بك والف مرحبا. وراه ما شاء الله على فاطمة زهراء، راه اللي كاينه في كازا هنا راه تقدر تعرف عليها عن قرب، راه القلب الطيب ما شاء الله ماشي في وجهها. لهذا كنشكركم الحب ديالي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تحية لكم جميعا، كنحماق وكنموت عليكم، وحاليكم، bye bye عليكم.